Sadece slogan yok, hedef alınan eğitim أول شيء مساء الخير. projesi var. Sosyal ثاني شيء أنا هلا فتحت لأني أنا كثير مقللة دخولي على اليوتيوب، وحاليا كلنا عم نتابع canım biraz kapat, ses kapat، عم بتابع أخبار سوريا. فبس أنا طلعت أعلق كلمة إنه لأني الناس كلها ما بتعرف إيش عم بصير بسوريا، وأنا دائما بعلق التعليقات، يعني بطلع على التعليقات والناس إيش عم تكتب. أنا قعدت بسوريا 22 يوم، وأنا حضرت بحلب، كنت بحلب لما بلشت قسد تضرب على المدنيين، ويا للأسف الناس كلها ظلم الدولة. يعني أنا نزلت عندي معاملة، أنا بعمري وتاريخ حياتي نحن شيء اسمه النائب العام مستحيل كنا ندخل له، مستحيل تدخل عند نائب عام أو تدخل على محكمة أو تدخل على مكان الأبواب تكون مفتوحة. يعني أنا نائب العام، القاضي الشرعي الأول، أنا بما أنه تركت شغلي وما قدمت استقالة فكان طالع علي حكم، فأنا نزلت كمان هذا الحكم إنه أشيله، لأني كان جاي وراه.